ولكن انايا تندوز عند الطبيب وهذا فقر الدم ما تيبغيش يتقاد. فقر الدم تيقدر يكون ناتج على مجموعة من الامور، يا اما مشاكل على مستوى النخاع العظمي، مشاكل على مستوى الجهاز الهضمي. ولكن انايا تندوز عند الطبيب وهذا فقر الدم ما تيبغيش يتقاد، بمعنى خصني نمشي نقلب واش ما كايناش شي حاجة اخرى. يقدر يكون عنده واحد النشاط ديال الغدة الدرقية اللي مشكل ليه مثلا واحد الاسهال، وذاك الاسهال هو اللي كيسبب ليه مشكل ديال الامتصاص، واللي كيسبب ليه مشكل مثلا ديال فقر الدم. كما عرفنا من خلال ال formation بانه هاد الهرمونات ديال الغدة الدرقية هرمونات الطاقة واللي كتقدر تدخل في جميع الاعضاء ديال الذات، بمعنى الا كان خلل على مستوى احد الاعضاء اللي اساسية في التشكيل ديال الكريات الحمراء او لا اللي كتجيب لنا دوك المواد اللي كتحتاج لهم الذات من اجل انه يتصايبوا عندنا الكريات الحمراء، راه غادي ينقص عندنا الحديد وغادي ينقصوا عندنا الكريات الحمراء، الحاجة اللي غادي تؤدي الى ظهور فقر الدم. لهذا خص المريض يتعالج l'ensemble ديالو، كاع الامراض ديالو خصها تتعالج. اللي عنده نقص في الحديد خصو يتعالج النقص ديال الحديد، اللي عنده مشكل ديال المصران خصو يتعالج المشكل ديال المصران، باش يكون واحد l'équilibre والذات تلقى التوازن ديالها.